المغرب. والمغرب. تحية الجزائر وتحية الجزائر وتحية السعودية، والكاس الى الاردن ان شاء الله. يلا شوفوا لكم هاد القرشاله هادي، شوفوا هادي اللي كتمشي مع البنات، شوفوا هاد الشارفه، هاد المعوجه، شوفوا هاد وجه الطوبه هادي كي دايره. عرفتي راه المغرب واقف ليها هنا، ما كيدوز ليهاش، راه ما مسروطاش ليها ديال بصح. عرفتي راه باقا فيها كتطلع وكتنزل، ما بغاش دوز ليها. كتقول لهم انا غنشجع السعودية وغنشجع الاردن، بداو كيقولها ديما مغرب، وجهها زراق، الدم تقطعات فيه. عرفتوا علاش؟ حيت دفعات الفيزا للمغرب باش تجي تشجع الجزائر في la Coupe d'Afrique، ورفضوا ليها، قالوا لها ما تدخليش للمغرب، قالوا لها ما تدخليش للمغرب انتيا. عرفتي ما بغاش دوز ليها، ساخطه ديال بصح. فاش بغات دير استفسار علاش ما عطاوش الفيزا، قالوا لها انت اصلا كدير فتنه، فين ما مشيتي كتنوضي المشاكل، au vrai فين ما مشيت كتنوض المشاكل، اش غتجي ديري؟ يضرب امك شي بشي مقلة للوجه. الجزائر غيشجعونا اليوم، الجزائر تلقى terrain complet، ها كاين.